بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم اليوم في سلسلة التحضيرات الرمضانية لقدوم شهر رمضان المبارك. نبدأ لكم بالتحضيرة الأولى واللي هي الحمص. كما نعرف الحمص نستعملوه بزاف في رمضان، اللي قلنا نفخوه ونوجدوه، وكاين حتى اللي يبغوا يطيب. هنايا عندي كيلو تاع الحمص، نديره في إناء يكون كبير كما هكا. انا جبت فيه كبيرة، غادي ندير عليها الماء حتى اللي تتبلع على شغل فوقه بزاف، ونخلوها لمدة 24 ساعة يوم 24 ساعة عفوا، ليلة كاملة عادت باش نصفوه. كيما هكا المستوى تاع الماء يكون عالي على الحمص باش كي يتنفخ ويتشرب ويكون مليح يطلع عنا، ويكون الماء مازالو. هنايا تينا بعد لي تنفخ لي جبته وراني غادي نعبر به، هي نعبر على حسب حشا كل ليله. كيما هكا ديروا في ساشيه تكون بيضاء ولا ساشيه الكونجيلاتور، تعبري حساب كل حشا وديري. وكاين اللي يبغوا يطيبوا كيما راه بعد اللي تفوت 24 ساعه ديريه في قدره، ومن بعد تقعدي طيبي فيه غير بشويه وتقلعي. كل ما دار شكلك هذاك زبوت تقعدي تقلعي فيه، شكلك هذاك زبوت تقلعي فيه حتى تحسيه طاب نص طياب، طفي عليه تخليه يبرد تماما وديري كيما هكا. من بعد ما تحتاجيش الكيكوطه، بصح كيما هكا غادي نحتاج الكيكوطه. هذه التحضيره الاولى. اما عن التحضيره الثانيه، في شهر رمضان المبارك نستخدموا بزاف الخبز المطحون. انا الخبز المطحون ما نديرلهش المنكهات، وكذلك هذاك الخبز درته في سنيوه، بصح الكيكه تاعي كنت مطفيتها درتها غير بعد لي طيبت الكسره تاعي خليتها غير داخل، بعد لي طفيتها غير باش يبس لي مليح. انا جبتها هنايا اشوار، قطعتها كيما هكا. ما يلقش ديروا كاع الكميه اللي تقطعوها باش ما تفسدلكمش الاشوار تاعكم وتطحنوها. ما نبغيش انا المنكهات كما قلت لكم. وثاني حاجه ما يلقش طيبوها هكا تينا باش كي ترمدوها في حاجه تقعد بيضه، كي ترمدوها في حاجه ولا وتتقلي لكم ما غاديش ما تنحرق لكمش، صاي غادي تقعد لكم النكهه تاعها شابه. وما ما تستخدموش كذلك النكهات ماشي ملاح. كاين هنا كاين طحنها ما غاديش غادي تطحن وغادي يقعد شويه يابس، بصح ما دام سامح في الكوشه ما غادي برك. هنايا درت فليتاتي من الافضل ما تخدموش الخبز اللي يكون يعني يكون جديد، ماشي يكون ملموس ولا كيما هكا. يعني كاين هذو الحبيبات الكبار اللي كنت تشوفوا فيهم غادي نفتهم بعد غير بيدو يتفتوا بالخف، ما غاديش يشدوا وقت. كيما قلت لكم كيما هكا نديرهم في سنيوه ونديرهم خدم شويه، بعد لي كمل كامل الكميه ولا في اناء ولا اي حاجه، ونديرهم في بلاره ولا نديرهم في بيدو. ليسونسيال اللي كي تبلعوه غايه وديوها ديروها في الثلاجه في الجدار. هذه بالنسبه للتحضير الثانيه. اما بالنسبه للتحضير الثالثه، كما نعرفوا الطوماطيس توجور نخلوها في الاخر تاع الحديد وغادي تخسر الماء. دي كاين اللي ما يستعملوهاش بزاف، كيما انا درت الطوماطيس تاع الحبه ما غاديش نستعمل بزاف. الوغ ندير هذه كيما هكا، نديرها في بلاره نورمال تاع نيدو، ندير عليها كميه معتبره من الزيت ونبلعها مليح ونديرها في الفريج. غادي تقعد لمده طويله ما غاديش تفسد لي. لا جاتني بزاف صاي. كيما هكا نجيب شويه زيت نديرها على الوجه، وكي تبغوا تقلعوا بعد هذاك الزيت وتجيو تقلعوا لنا شويه، ومن بعد تنغميلوا الماء ونزيدوا الزيت. هذه هي النتيجه. على المشاهده الى الملتقى في تحضيرات جديده.